مش انت. مش انت بتحب الزمالك؟ اه. بتعيط عشان ايه؟ الزمالك. طيب نعيد الماتش تاني عشان تكسبه؟ مش اه. انت؟ ها تعيد الماتش؟ بطل عتب وانا هعيد لك الماتش. لا. انت بتحب الاهلي صح؟ لا. بتحب الاهلي؟ لا. بتحب ايه؟ مش انت فرحان بتحب عشان ايه؟ الاهلي؟ بس بتحب ايه؟ بتحب ايه؟ الزمالك. بتحب ايه؟ الزمالك. اهلي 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 انت بتعيط عشان مين؟ الزمالك. وانت الزمالك خسر ولا كسر؟ قطر. خسر ازاي؟ يلا انت اوي لا سيبه شجع مين؟ شجع الزمالك؟ اهلي انا عايزك الماتش لا. الزمالك هيكسب. لا. ما هو كسب. لا بجد والله انت بتحب مين؟ الزمالك. والزمالك كسب ولا خسر؟ قطر. خسر ليه؟ اهلي